ويوفقه لمزيد من الاجتهاد. لا تخفى أيها الأحبة على من له علمام بالعلم والأدب حياة الأديب البارع وحيد الزمان الكيرانوي ومآثره العلمية. وكان الشيخ العلامة وحيد الزمان الكيرانوي أديبا كبيرا نابغا من نوابغ الإسلام، دقيق الحس رقيق القلم، دقيق الحس رقيق العاطفة رشيق القلم، سهل البيان حلو العبارة. تعلم في جامعة ديوبند وتخرج في نفس الجامعة، وشغل نفسه بتعليم اللغة العربية وآدابها، واشتغل بإصلاح برامج التعلم وتهيئة الأفكار مقلعا عن التدخل في أمور المدرسة. عني العلامة الكيرانوي بإصلاح برامج التعلم، وكان سببا قويا في نهضة اللغة والأدب في جامعة ديوبند. فالأخ محمد آدم الفتهجري ويلقي خطبته على حياة الشيخ الكيرانوي ومآثره التي قام بها في حياته. فليتفضل الأخ محمد آدم مشكورا وليقف أمام المذياع. الحمد لله رب العالمين رب السماوات والأرضين، والعاقبة للمتقين الذين استنفذوا مواهبهم العقلية والفكرية في خدمة الدين المتين. والصلاة والسلام على النبي العظيم أفضل الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الأوفياء الطيبين وأتباعه المكرمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. حضرة رئيس الاحتفال الكريم وأساتذة المخلصين وزملائي في الدروس، بهذه الفرصة السعيدة الثمينة أريد أن أقوم بإلقاء خطبة عربية وجيزة في موضوع حياة فضيلة الشيخ وحيد الزمان وخدماته، فعليكم أن تستمعوا لها بكل شوق ورغبة وتنتخبوا دررا ثمينة من حياته وخدماته. إخواني في الدين، كان الأديب رحمه الله واسع العلم كبير الهمة جيد الخطابة واضح البيان صادق اللسان نقي الصوت حسن اللهجة كريم الأخلاق وسيم الطلعة خالص النية سيال القريحة وقاد الطبيعة فريد العصر وحيد الزمان، وله جهود مشكورة في الأدب العربي وخدمات عظيمة في نشر اللغة العربية وذكريات ماجدة في إقامة المباني الجامعية ومآثر خالدة في إعداد الرجال، بالإضافة إلى تأليفات ثمينة قيمة من شأنه أن نقول إنه عبقري لا ينساه التاريخ حتى أن تقوم الساعة وتنشق الأرض وتكون الجبال كالعهن المنفوش. أيها الزملاء البررة، بهذه المكارم الجذابة والشيم الخلابة كان الشيخ المغفور له شخصية قوية ساحرة تقر بها العيون وتهفو لها القلوب ويعجب بها كل من سعد بلقائه فيسعى في اقتدائه مشيا ووقوفا وقياما وقعودا وتكلما وحوارا ولهجة وخطابة، حتى كان يحذو كل طالب حذوه ويتبع خطواته، والمخلصون يتهافتون عليه تهافت الظمآن على الماء والفراش على النور. ولد رحمه الله في مدينة كيرانة بمديرية مظفر نغر نهاية الثلاثينات في بيتوتة علمية
دينية ممتازة، تخرج في مدرسة حيدراباد وجامعة الديوبند بعد أن تلقى العلوم البدائية في مولده، حتى التحق بدار العلوم الديوبند كمدرس في أوائل السبعينات لينفخ في طلابها ذوق العربية ونشاط الأدب وروح الخطابة وعاطفة الكتابة. فقد تربى في مهده كثير من الأدباء والمؤلفين الذين كانوا يتمتعون بالاقتدار في اللغة والامتلاك على ناصيتها. وبعد أن تقاعد عن الدرس في جامعة الديوبند أكب على المطالعة والمراجعة، واتخذ خطوتين عظيمتين مفيدتين، أولاهما تأليف معجم شامل بسيط اشتهر بين العلماء باسم القاموس الوحيد، وأما الأخرى فهي إنشاء قسم للأدب العربي في مراداباد الذي تشكل أخيرا بجامعة الإمام ولي الله لتدريب المتخرجين على اللغة العربية من حيث التكلم والكتابة. في السنة الأخيرة من أيام حياته كان يشرف عليه ويراقب جهوده ونشاطاته، ويأتيه كل فترة قصيرة ليفيد الطلاب ويرشد الأساتذة ويلقي عليهم ما كان حصل فضيلته بعد جد كبير وتفكير عميق. أيها الإخوان، هذه نبذة من حياة الفقيد وخدمته، وأما الاستعراض الكامل لمآثره ودوره الكبير في حقل العلم والأدب فإنه يحتاج إلى كتاب ضخم وسفر خطير، كما سد فراغه إلى حد كبير فضيلة الشيخ رئيس قسم الأدب بدار العلوم الديوبند نور عالم قليل الأمين، حيث أنه كتب مقالة فريدة شاملة حول حياة الفقيد ومآثره في صفحات مجلة الداعي بعنوان الكرانمي، ذلك المعلم والإنسان وصانع الرجال والتاريخ. فإننا نكتفي بها ونعتبرها كلمة شاملة غالية تكون أكبر مرجع وأوثق ماخذ لمن يسجل في المستقبل تاريخ حياته وصفاته وعبقريته وميزاته وآثاره وصنائعه ومآثره وروائعه. وأخيرا ندعو الله سبحانه أن يغفر له واسع الغفران ويسبل عليه سحائب الكرم والرضوان، وهو خير حافظا وأرحم الراحمين. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.